السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفه جديده من وصفات امهات متنوعه. اليوم جيت ندير معكم واحد البسبوسه اللي هي سهله وبسيطه في نفس الوقت وفي متناول الجميع وما تاخذش الوقت ديال في التحضير، سهله في التحضير ديالها وكما قلت لكم بسيطه. لكن الا جاكم شي ضيف على غفلات، كما قلت لكم وصفه بسيطه وفي متناول الجميع. ولا عجبكم الفيديو كيف ما العاده ديروا لي جيم وتعليق واشتركوا معايا في القناه باش دائما وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائده للجميع. والان غادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. تنحتاجوا لهاد البسبوسه هذه جوج ديال البيضات، كاس ديال يوغورت به تنعبوا كاس ديال الزيت وكاس ديال السكر، هادو بثلاثه بنفس العبار ديال هاد العلبه هذه. وعندي جوج ديال الكيسان ديال السميده رقيقه، وعندي شاشي ديال الفاني وجوج ديال بيكين باودر، وعندي قبيصه ديال الملح. هانتوما الطريقه سهله وبسيطه. غادي نديروا هاد جوج ديال البيضات في الخلاط ديال العصير، غادي نضيفوا عليهم هاد الكيس ديال الفانيلا، غادي نضيفوا جميع العناصر الا السميده والخمارات، كأس ديال الزيت، كأس ديال السكر، وكأس ديال اليوغورت، وقبيصه ديال الملح، شويه ديال الملحه. صافي دابا غادي نطحن هاد العناصر هادو ونرجع لهم. هانتوما من بعد ما نطحنو تيضاعف الحجم ديالو تيبيض. دابا غادي نزيدو حتى هاد السميده هادي، كيف قلت لكم هاد البسبوسه اقتصاديه وسريعه دغيا توجد. دابا غادي نمشي عاوتاني نطحن هاد السميده مع العناصر ينسجموا ونرجع معاهم. انا طحنت واحد شويه، غادي اخر حاجه غادي نضيفوها هي هاد بيكين باودر، وغادي نطحن غادي نطحن ونرجع معاهم. دوروا طحانه غير واحد دقيقه صافي. من بعد ما تنطحنوا تيكون عندنا هذا الشكل هذا، تيكون عندنا المول مدهون بالزبده ومرشوش بالسميده. تنخويو فيه الخليط المهم انا غادي نحاول نفرغ هذا الشيء اللي بقى في الكاس ونرجع صافي. نتوما البنات تجي عندنا على الطريقه على الشكل هذا. دابا صافي كما قلت لكم تنخوي الخليط هنا في هذا المول هذا اللي درنا باش والمدهون بالزبده ومرشوش بالسميده وراني درت الفران تيسخن، وغادي ندخلوا ليه هاد البسبوسه هذه ومن بعد نرجع معكم. دابا غادي ندوزو ندخلوا هذه الفران ونوجدوا السقوه باش غادي نسقيو. بالنسبه باش غادي نسقيو هاد البسبوسه هذه، عندي هنا كاس ديال عصير الليمون. يمكن لكم ديروا غير الماء، ماشي ضروري الليمون. وعندي هنا انا درت هنايا تقريبا اكثر من شويه، زيد شويه على نص كاس ديال السكر، وتيبقى لكم كذلك الاختيار، يمكن لكم تزيدوا يمكن لكم تنقصوا. وعندنا هنا واحد كيس ديال الفاني، غادي نحركوها شويه هكا
وغادي نديروه على عافيه مهيله حتى يطبخ لينا شويه ويولي بحال السيرو، ونطفيو عليه هو باش يبرد، باش تكون البسبوسه سخونه نسقيو بها. اولا العكس صحيح، يمكن لكم الى مثلا طابت لكم البسبوسه هي الاولى، خليوها تبرد ووجدوا هذا يكون سخون. المهم واحد فيهم يكون بارد وواحد يكون سخون. انا غادي نديرهم دابا على نار مهيله حتى يولي بحال السيرو ونرجع معكم. هانتوما البنات من بعد ما تطيب البسبوسه ديالنا تتجي على هذا الشكل، هذا خفيفه. دابا غادي نجيبو هاد السيرو هذا من بعد ما برد وجدنا تيجي على هاد الشكل هذا. ويمكن لكم تضيفوا معاه حتى قشور ديال الليمون فاش تبغيو توجدوا. تنكبو كامل على الطريقه. صافي وغادي نخليها تشرب. هانتوما كيف تلاحظوا هي شربات. صدقوني البنات راه تجي بنينه. نحاول ندورها كاع على جنب باش تشرب من كلشي. دابا غادي ندير نزينها، والتزيين تيبقى اختياري لكل واحد. غادي ندير غير خطوط هكا بالكوك. غادي نسالها ونرجع معكم. المهم البنات تجي على هذا الشكل هذا. غادي نحاول نحلها. هانتوما انا درت لها غير واحد شويه ديال عندي شويه ديال الشوكولاط بيض وكحل كانوا عندي محكوكين وشي عطيت ليهم واحد الوصفه وانا نزين بهم. نتوما يمكن لكم ديروا لويزات ولا كركاع ولا المهم اي حاجه متوفره. تزيين بسيط، ونتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ولا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش ديروا لنا جيم وتعليق واشتركوا معايا في القناه باش دائما توصلكم جديد الوصفات. وشكرا لكم وللتتبع ديالكم والتعليقات ديالكم. دابا غادي نقطع لكم واحد شويه واخا مازال ما شربات. غادي نقطع لكم واحد الطريف. بس نجيبو باش هانتوما البنات، هانتوما شوفوا كي تجي يعني وما فيهاش مقادير اللي بزاف. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وشكرا لكم للتتبع ديالكم. حتى الماء اللي درنا ليها نتوما شوفوا راه شربت داك السيرو اللي درنا ليها. وانا درت حتى هادو صغيورات بدون سكر بنفس المقادير، غير هما ما فيهمش السكر. الا بغيتوهم وننزلهم لكم.
الى اللقاء في وصفه قادمه ان شاء الله.